الله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين كفروا للذين آمنوا وقال الذين كفروا للذين آمنوا لو كان خيرا ما سبقونا إليه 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 وإذ لم يهتدوا به فسيقولون هذا إفك قديم. وإذ لم يهتد به فسيقولون هذا إفك قديم. هذا إفك قديم. هذا إفك قديم. ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة. ومن قبله यहाँ पर आपने कल करा नहीं किया, दोबारा इसको पढ़ते हैं. ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة. ومن قبله غلط. ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة. وهذا كتاب مصدق لسانا عربيا لينذر الذين ظلموا. وهذا كتاب مصدق لسانا عربيا لينذر الذين ظلموا. وهذا كتاب مصدق لسانا عربيا لينذر الذين ظلموا وبشرى للمحسنين. وهذا كتاب مصدق لسانا عربيا لينذر الذين ظلموا وبشرى للمحسنين. عربيا لينذر الذين ظلموا وبشرى للمحسنين. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. ولا هم يحزنون. يحزن حلق صدق يحزنون. أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها. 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 جزاء بما كانوا يعملون. جزاء بما كانوا يعملون. جزاء بما كانوا يعملون. جزاء
بما كانوا يعملون صدق الله العظيم. جزاك الله